السلام عليكم. خرجت عاود راني ندور شوية، رانا في l'avenue d'Arcole، انا معودين centre-ville ان شاء الله. قلت je profite نفيلمي لكم شوية الناس وهران واللي يبغوا المدينة والمغتربين ان شاء الله. الحالة شباب، هي cité Jeanne d'Arc. شوية circulation. هذه بيتزاريا ما شاء الله، restaurant pizzeria بخالا en face la mairie، toujours cité Jeanne d'Arc. هذه ها هو ال marché. انا غير بالعقل parce que la circulation راهي بزاف. Voilà. La rue Canastel ها هي، ها هي لما bâtiment تاع موبيلار ماجد صالحين. هذيك la résidence ايدن خطره فيلميتها لكم من الجهة الاخرى كنا في ال rond-point، ها هي de l'autre côté. خليكم غير تشوفوا les images، ما نهضرش بزاف هكا pour bien profiter de la vidéo. هنايا راني نصور عند الدورة تاع مسرح هواء الطلق، شاب حسني الله يرحمه ويوسع عليه. Voilà عند سونلغاز، عند l'arrêt تاع الطاكسيات تاع العيون. ها هو المسرح. Les taxis تاع العيون تاع les Andalouses المرسى. هنايا ال jardin تاع Place d'Armes اللي كان معرض تاع العتاد تاع العسكر، ردوها petit jardin. هنايا عند l'arrêt تاع الطرام، عند خواجه، عند المسرح. المسرح راه هاكا منا دوك يبدا يبان. ها راه المسرح. Le jardin منا de l'autre côté l'arrêt تاع الطرام، parce que circulation نقطع بزاف. ها ولا المسرح بدا يبان. هنايا اللي صوروا في هاد الدخلة منا ومن هاد الدخلة منا والدخله الاخرى هادي مسلسل تاع اولاد حلال. La mairie بولفار معطاها هو. هذا المسجد des fois يفوتوا صلاة الجمعة في التلفزيون. هذا هو المسجد des fois أحد من صلوات الجمعة. الشمس راهي تضرب. دايرين دورة انت ولا والله. قلتي دروك؟ دخلنا هنايا enfin طلعنا l'auto وانا طالعين هنايا مدينة جديدة الطحطاحة. التصوير شوية ممنوع منا، على بها جبت يدي شوية. ها هي الطحطاحه. داخل مدينة جديدة. Rond-point تاع مدينة جديدة. Voilà هنايا طلع بلاطو تاع l'hôpital تاع les urgences. Circulation راهي très dense اليوم. هادي طريق les urgences. Voilà هادي هي الدخلة. الزوج تاعي évita كاع circulation وجينا منها. خرجنا منا عاود درنا demi-tour هنايا على مقبره تاع نصارى وانا طالعين باش ن éviter كاع circulation راهي بزاف من هنا. قتل هنا. Clinique المشور. ها هي la plaque تاعها. C'est une bonne clinique، فيها شحال من تخصص. انا شخصيا تعاملت معاهم يعني ما شاء الله. هاي هنايا في الدورة دوك تشوفوها كبيرة. انا في ال rond-point تاع الباهيه، غادي نخرج ان شاء الله نقضبوا ال périph. الجامع تاع البركي دوك يبان. هذا le Zénith hôtel و salle des fêtes، وهذا centre commercial le plus grand في l'Afrique، راهم عاد يكملوا فيه ان شاء الله. وهذا الجامع تاع البركي. هذا ثاني يديروا فيه صلاة الجمعة télévisée، des fois تبان في la télévision من هنا. نقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.